السلام عليكم. 5/5/2020 العصر. بتمنى تشوفوا عشنا سوا لحظات لسه هلأ إن شاء الله رح نعيشها، لحظات الرعد والبرق ومطر غزير نزلت من رب العالمين علينا كلياتنا. حبيت وثق هاي اللحظات وإلكن قدرة رب العالمين يلي هو يكون فيكون زرعها فينا، مشان ذكر حالي وذكركن انه قدرته كون فيكون زرعها فينا، معناتها نحنا قادرين نحقق اهدافنا لما نحنا بدنا. ركزوا على لما نحنا بدنا وتذكروا هذا الكلام منيح. الأيام قصيرة مهما طال العمر، والحياة حلوة إذا قررنا نعيشها بشكل حلو. وراح تكون منتجة وراح نكون قادرين على خلق الإبداعات بكل ثانية من العمر. بتمنى هذا الشي يتحقق إلي وإلكم كل ثانية وما نفوت ولا ثانية من العمر. تحياتي.